פסח יומן, מוש יום אחד. יומן, בנענו ליל פסח וליל פסח השני. בנענו, בנסווי למצות, אנחנו בנסווי בטבון. אומי בנסווי לפטייר טבע ככה בטבון. היד המצות טבענו. ואבוי כאן בנג'יב חרוף, תנין, ואחת, תנין, חרוף, ביתבח, חרוף. كان عنده يعني بيساوي خروف واحد لنا احنا بالعيد بيذبح وخروف واحد بيذبحه وبيحلكته كيلو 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 بتونس في ناس عنيم ما يقدروش يشتروا البصل ولا اللحمه والخمير كان بيع خلك ابوي بيعطيهم خروف بس كان بيعطيني ساكيوت روحه دي هذه وهذه لدي وهذه لدي ما فيش عندهم بيشتروا شوية لحمة ولا وأبوي كان عنده غلم شمونة 800-700 راس شل كباسين يا بجيب كباس خاج نايم بيطبخ بيحليك وتام كلهم احنا التربوط شلانه وفلو بالبيت هون كلها الكلها مخلطة مع العرب عربي مش مع اليهود عربي فلو اليهود شو هناك يحكي عربي يحكيوا بالبيت كلهم كان عنا كرفا كرفا جدولا في بالعربي